مسعود أوزيل اللاعب الرجل في زمن قل فيه الرجال قلب العالم رأسا على عقب حينما تكلم عن معاناة إخوانه مسلمي الأيغور من خلال الحساب الرسمي على تويتر اللي بيتابعه حوالي 24 مليون متابع، وهاجم السلطات الصينية لاستخدامها وسائل القمع ضد أقلية الأيغور المسلمة، وبين الأساليب المستخدمة لقمع المسلمين من خلال إغلاق المساجد وإحراق المصاحف وقتل علماء الدين ومحاولة ردهم عن دينهم. واستنكر أوزيل صمت الأمة الإسلامية وعدم التحرك لإغاثة إخوانهم الأويغور مش الإيغور، يعني تركستان الشرقية، يعني الإجرام اللي بتعمله كل يوم الصين هناك. ليش تركستان ومين الأويغور وشو حكايتهم مع الصين؟ عشان نعرف كل هذا خلوكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم الدكتور عبد الله شامية. أولا عشان نفهم أصل حكاية الأويغور لازم نعرف مكانهم في هذا الكوكب البائس. الأويغور كانوا وما زالوا من قبل الميلاد عايشين في منطقة تركستان الشرقية، وهذه المنطقة اللهم صل على سيدنا محمد كنز من كنوز الدنيا. أولا لأنها محاطة ب7 دول هي الصين ومنغوليا وكازاخستان وقرغستان وكشمير وأفغانستان وباكستان، فأنت تتكلم عن موقع استراتيجي بيربط 7 دول مع بعضها، هذا غير الثروات الطبيعية الضخمة وخصوبة أرضها للزراعة والمناظر السياحية الخلابة، غير البترول والغاز الطبيعي. ومساحتها تقدر بحوالي 1,800,000 كيلومتر مربع، يعني قد مساحة مصر مرتين. وصلها الإسلام عن طريق قتيبة بن مسلم الباهلي سنة 96 هجرية، يعني في عهد الخليفة الأموي عبد الملك ابن مروان. وهذه المناطق يا جماعة الخير متبنية الإسلام قولا وفعلا، وحتى الآن لا تكاد تجد بيت في هذه المنطقة إلا وفيه حافظ القرآن الكريم بشهادة علمائهم. نحن جزء من العالم الإسلامي. نعم. ونحن الآن نتعرض، يعني نطلب من الدول الإسلامية ومن الشعوب الإسلامية أن يقفوا معنا موقف إنساني. نعم. أصلا يقف معنا موقف ديني، نحن مسلمون. نعم. في تركستان في كل بيت حافظ القرآن، في كل بيت، والله لا أبالغ. حتى الأخوة العرب الذين ذهبوا إلى تركستان، حتى أحد الإخوة الذين جاءوا من مكة قال والله بالله القراء في تركستان أكثر من مكة، وبنفسه رأى. مثلا أسرتي أبي حافظ القرآن وأختي حافظ القرآن وأنا ابني حافظ القرآن، يعني في كل بيت في تركستان حافظ القرآن، ناس متمسكين بدينهم. هذا هو السبب الذي نتعرض من قبل الصينيين. لذلك نطلب من كل أحرار العالم، كل الناس لديه ذرة من الإنسانية أن يقف معنا. وحصلت نزاعات كثيرة بين الصين الشيوعية الملحدة وتركستان الشرقية المسلمة الموحدة، حتى تم احتلالها بشكل كامل عن طريق الصين سنة 1949 ولا زالت محتلة. ومع هذا الاحتلال لغت الصين اسم تركستان الشرقية واستبدلته باسم إقليم شينجيانغ. أيوة يا مؤمن، نفسه بتعمل إسرائيل في فلسطين، وبتحاول تمحي اسم فلسطين من أذهان العرب والمسلمين، وبتغير أسماء الطرق والمناطق لأسماء عبرية. ومع هذا الاحتلال تم إعدام حوالي 120,000 من خيرة شبابها تحت مسمى الإرهاب ومحاربة الإرهاب. سجنوا حوالي 3 ملايين من الشعب الغلبان بقضايا ملفقة، وعملوا سياسة التهجير بداعي العمل. أخذوا مئات الآلاف من الأويغور في تركستان الشرقية ورحلوهم إلى الصين واستبدلوهم بصينيين حتى يغيروا الطبيعة الديمغرافية للبلد. أيوة، نفس ما بتفكر المستوطنات الإسرائيلية في المناطق الفلسطينية، هم كلهم هيك قارين على شيخ واحد. وفي السنوات الأخيرة بعد ما طلعت موضة الحرب على الإرهاب، استعملت الصين وسائل قمع قاسية جدا بحقهم. عملت الصين المئات من معسكرات الاعتقال تحت مسمى معسكرات إعادة تأهيل، هي أشبه بمعسكرات نازية. أخذوا أطفالهم عشان يغسلوا دماغهم وحرموهم من آبائهم وأمهاتهم، منعوا اللحية والنقاب وحتى الحجاب على المسلمات، هدموا مئات المساجد الكبيرة وأقفلوا آلاف المساجد الصغيرة، والحجة إنها مصانع الإرهاب. أجبروا المسلمين على أكل لحم الخنزير وشرب الخمور، ومنعوهم حتى من صيام رمضان. وضعوا الملايين من كاميرات المراقبة في المساجد وأماكن العمل وحتى في المنازل وفي السيارات، ونشروا البوليس لدرجة مجازا إنه يقال في تركستان هناك شرطي لكل إنسان. وما اكتفوا بهيك، حتى أجبروهم إنهم يحملوا تطبيقات تجسس في هواتفهم، ويا ويلو اللي بيحذف التطبيق على معسكرات الاعتقال فورا. إذن عملوا على هدم الهوية الدينية
والثقافية والقومية لشعب تركستان. هذا غير حقن النساء بحقن التعقيم لمحاربة النسل والتأثير على أفكارهم ومعتقداتهم. وهذه شهادة مرأة ناجية من معسكرات الاعتقال. يقومون بحقننا هنا أو هنا. كنا نخرج ذراعنا من فتحة موجودة في الباب مرة في الأسبوع. اكتشفنا بعد مدة أنه بسبب هذه الحقن انقطعت العادة الشهرية لدى النساء. بالنسبة إلي فقد توقفت عادتي الشهرية بعد شهر من اعتقالي. بعد حجزنا ننسى كل شيء، ننسى أقرباءنا، عائلاتنا، لا نفكر بأحد. لم أعد أذكر حتى مكان ولادتي. كانت تراودني أفكار بأنني ترعرعت في ذلك المكان. وضعوا الشعب التركستاني بين خيارين: إما تعيشوا كصينيين ملاحدة أو تموت. طيب يا دكتور، إيش المطلوب مني أنا كمسلم كإنسان؟ أولا لازم تعرف إنه هذه قضيتك كإنسان وكمسلم كعربي وغير عربي. هذه قضيتي وقضيتك. أولا مطلوب إنك تقاطع البضائع الصينية جميعا حتى تكف الصين عن أذاها لإخواننا المسلمين. مطلوب تنشر قضيتهم وتعرف بيهم وتفعل هذه الهاشتاجات في التعليقات وفي كل مواقع التواصل الاجتماعي حتى يعلم كل العالم بقضيتهم. مطلوب من الدول العربية والإسلامية دعم إخوانهم في الأويغور وقطع كل أشكال التعاون الاقتصادي والسياسي والاجتماعي والثقافي مع الصين حتى تكف الصين يدها عن إخوان المسلمين. أيوة، لازم من الآن نطبق قول النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. لازم نهتم بأمر المسلمين. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. المسلمون تتكافأ دماؤهم ويسعى بذمتهم أدناهم وهم يد على من سواهم. ولازم نعرف نقول للظالم يا ظالم بوجهه بدون تردد أو خوف، فالرب واحد والروح واحدة. نسأل الله تعالى أن يحفظ إخواننا المسلمين في تركستان الشرقية وفي إدلب، وأن يكشف الغمة عن المستضعفين في كل مكان، في فلسطين وفي سوريا وفي العراق وفي اليمن وأفغانستان وفي مصر وفي ليبيا وفي كل بلاد المسلمين. أسأل الله تعالى أن يعز دينه وينصره، إنه ولي ذلك والقادر عليه. قولوا معنا: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.